السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. دونك في هذا الفيديو دا غادي نهضر فيه على الغوغروبمون فاميليال اللي هو التجمع العائلي. دونك في الفيديو ديالي تنهضر فيهم على كل ما يتعلق بالهجره، المارياج فرانكو ماروكان، تو سكو كونسيرن لا سونتي، شونجمون دو بيرمي، تيتر سيجور، فيزا، ترافاي تو. دونك اللي خاصو شي فيديو ولا شي حاجه يرجع للشان ديالي قلب. و دونك ما تنساوش ديروا جيم وابوني باش يوصلكم ديما الفيديوهات جداد. ولا عنده شي سؤال ولا شي حاجه في هذوك الفيديوهات اللي كنتي تحط يقدر يدير لي كومونتي وغادي نجاوبه. دونك في هذا الفيديو غنهضر فيه على الغروبمون فاميليال اللي هو التجمع العائلي. التجمع العائلي هو ان واحد الشخص اترونجي مشى لفرنسا، دونك وبغى يجيب الزوجه ديالو ولا العكس، ولا السيده مشات لفرنسا بغات تجيب الزوج تاعها ومثلا الاولاد ديالها الا كانوا كاينين. دونك كاين واحد لا بروسيدور اللي غادي خصنا نتبعوها. دونك اول حاجه الغروبمون فاميليال هو التجمع العائلي. دونك هو واحد لي كونديسيون اللي غادي يكونوا غيخصو بالنسبه للشخص اللي بغى يدير التجمع العائلي، دونك ضروريين. دونك وكاين دي ديمارش. دونك هي لا بروسيدور ما طويلاش بزاف، وانما فيها بزاف ديال لي زيتاب. دونك حنا غادي نمشيو ايتاب باغ ايتاب. دونك دابا غادي نبداو ايتاب باغ ايتاب. دونك قلنا الغروبمون فاميليال دونك تيهضروا هو الناس اللي معنيين به هو واحد ليترونجي اللي عنده ان تيتر دو سيجور اون فرانس، اللي بغى انه الزوج ولا الزوجه ديالو تجي هي والدراري تاعو يجيبهم. دونك هنا انا راه دخلت للسيت تاع الغوفرنمون. دونك هو تلقى فيه كاع لي زانفورماسيون، حيت كل مره تيتبدلوا، تكون واحد تكون دو ميزاجور تيتبدل. دونك هنا راه مكتوبه لو 1 جونفي 2021. دونك تيتبدل. دونك هنا راه القانون تيتبدل عام على عام تيتبدل. دونك نقدروا نشوفوا شي فيديوهات مثلا قدام، ولكن تيقدر يكون بالسيستم القديم. دونك دابا انا تنهضر في هذا السيستم الجديد هذا، شنو هما الحوايج اللي تبدلوا، شنو هما الحوايج اللي تزادوا، وغادي نشرحهم. دونك كاين دي كونديسيون. شنو هاد لي كونديسيون؟ هادي اول حاجه خص الكونديسيون هادي اللي ضروريه، هي انه هذاك الشخص خص يكون على الاقل سكن في فرنسا 18 موا، 18 شهر. دونك هذه ضروريه. هذه نهضروا هذه عاد غندوزو نهضروا على حوايج اخرين دابا. الا ما كانش عندك 18 شهر، دونك بلا ما ندوزو نهضروا على داكشي الاخر، خصنا تدوز 18 شهر. دونك ضروري 18 شهر، هي بحال قلتي عام ما كاملاش عامين. دونك 18 شهر يا عام ونص. دونك فوالا. دونك هذه اول حاجه هي 18 شهر. ثاني حاجه خص تكون عنده وحده فات 3 كارت سيجور او موا ان. دونك الكارت سيجور اللي غتكون عنده ما تكونش فيها مثلا، ما غاديش تكون فيها 6 موا ولا 3 شهور، ولا خص تكون فيها على الاقل عام. دابا يكون دوز 18 شهر اون فرانس، ماشي في ايطالي ولا في الاسبان، راه سطو على بالكحل. اون فرانس 18 موا اون فرانس. فوالا. هنا خص يكون عندي دي بروف بانني راه 18 موا اون فرانس، خدمه ولا دي فاكتور ولا شي حاجه اللي تبين انني راه فعلا 18 موا. دونك قلنا ليترونجي خص يكون مدوز على الاقل 18 شهر، هادي 18 شهر اون فرانس. بالنسبه للكارت سيجور تكون عنده او موا انو على الاقل تكون عام. دونك سوا مونسيون سالاري ولا في بريفي ولا فامي ولا اتيديون اكسيتيرا. ولا كارت ديال ريزيدونس ديال لونيون اوروبيان اللي ديال 10 سنين، تكون عنده كارت تاع 10 سنين. و ابري ولا الريسيبيسي. دونك ديال رونوفلومون ديال هاد لي تيتر هادو، هذيك الورقه اللي تيعطوك مثلا كنتي جاي فيزا واش تبي تدفع الكارت سيجور. دونك فاش تدفع ما تيعطيوكش الكارت سيجور ديريكت، تيعطيوك واحد الورقه تسمى الريسيبيسي. هذيك الورقه هي اللي بحال توصيل اللي غادي تشدو باش انك من بعد غيعيطولك وترجع وتعطيهم هذيك الورقه ويعطيوك الكارت سيجور. ديك الورقه هي بحال قلتي ترومبلاسي الكارت سيجور، لا تخدم باغي واحد المده قصيره من بعد تعطيوك الكارت سيجور ديالك. هنا الغروبمون فاميليال دونك راه ما يمكنش مثلا شي واحد اللي مزوج ديجا مثلا هنا في فرنسا ولا في المغرب مزوج مثلا جوج، جاب الاولى مثلا وبعد يعقب يجيب الثاني. دونك راه ما يمكنش، حيت في فرنسا لا بوليغامي
ما كايناش دونك سي انتردي ما كايناش في لا لوا دونك فوالا سي اور كيستيون دونك البوليغامي ما كايناش دونك كانت غير وحده دونك راه غيجيب وحده دونك الا كان مجوج جوج دونك راه ما يمكنش دونك هادو هما لي كونديسيون هادو الشروط اللي اساسي اللي غادي يكونوا في كا اترونجي ساكن في فرنسا وبغيتي دير غروبمون فاميليال بغيتي تجيب المدام ديالك ولا الدراري تاعك فوالا دونك هادو لي كونديسيون ديال لي ريسورس فاش لي كونديسيون ديال لي ريسورس شنو هما لي ريسورس ديالك ديال الدوموندور مثلا انا اترونجي كاين في فرنسا شنو هما الريسورس ديال الخدمه اللي خدام واش عندي دار واش كاري واش تنتخلص مزيان ولا ماشي مزيان دونك هادو غنشوفهم بلي ديتاي دونك هنا هادي كا جينيرال ماشي اونتيكابي ماشي بيرسوناجي دونك كا جينيرال الناس اللي عاديين فوالا ماشي كاينين ماشي بيرسون اجي ماشي اونديكابي هاد لي ريسورس هادو الا مثلا كنت بغيت ندير غروبمون فاميليال 2 او 3 بيرسون خص الموين سالير ديالي يكون مينيموم سميك دونك مينيموم سميك هو 1231 وي سور لي ديرنيير موا بريسيدون دونك لا كان بلوس راه مزيان دونك على الاقل ما يكونش فيه السميك فوالا دونك حيتاش كاين شي خدامين يقدر ما تخلص فيهم السميك واخا كلتي تسمع دابا كلتي تسمع السميك اون فرانس تيقول سي بون راه كلشي تيتخلص 1231 دونك راه كلتي خدام غير مثلا في لي فاست فود وفي سميتو خدام طون بارسيال دونك ما خدامش 35 اور دونك الا خدمتي 35 اور راه او موا غادي تخلص هاد السالير هذا الا خدمتي قل راك غتخلص قل فوالا دونك تتخلص للساعه دونك فوالا هنا قلنا جوج ولا ثلاثه اربعه ولا خمسه أربعة ولا خمسة ديال الناس خص تكون عندك على الأقل 1300 وي 35 ستة خص تكون عندك 1400 دونك هادو راه تنهضروا على السالير باقي ما وصلناش للدار ما وصلناش بزاف تاع الحوايج دونك هادو لي سالير دونك هادو بالنسبه لي ريسورس الاخرين هاد لي ريسورس اكسكلي ما كاينينش بريستاسيون فاميليا كاع لي زيد مثلا لي ريسا دونك سي دونك امبوسيبل باش ندير غروبمون فاميليال لي زالوكاسيون ديال سوليداريتي بيرسون اجي حتى هي ما كايناش روتريت دونك بالنسبه للشوماج جو بونس راه كاين حيتاش ما ذاكرينوش هنا دونك راه كاين دونك الناس اللي تخلصوا شي تخلص مثلا الشوماج تقدر انك تقدر دير هاد الغروبمون فاميليال ولكن بالنسبه لي غيسا وسميتو سي دونك سي انتردي دونك ضروري يكون عندك واحد طرافاي ولكن سي ميو يكون عندك ان طرافاي ستابل سوا ستابل سوا انتيريمير ليسونسيال انك تخلص وخدام دونك فوالا هنا هضرنا على السالير هنا من بعد دابا غنهضروا على لي كونديسيون دو لونجمون دونك هاد الكونديسيون هادو خص يكون عندي واحد لونجمون دونك لي دوا satisfaire à certaines conditions donc خص يكون يحترم واحد الشروط اللي غنشوفوهم هاد لي كونديسيون هادو هما لي كونديسيون ديال لو سيرفاس دونجمون خص نحترم هاد لو سيرفاس هذا دونك راه هما عاطينك هنا 9 متر كاري et en hauteur ce plafond minimal de 20 mètres et en volume 20 mètres cubes donc voilà خلاص هادو راه خلاص قد ما كانت عندي دار كبيره وقد ما كانوا لي كونديسيون مزيانين وكانت الكونديسيون نهضر مثلا الطواليت لي بياس دونك ما كاينش واحد الريسك دونك بالنسبه لك كانوا الدراري الصغار شي حاجه دونك هادشي كاع تيقلبوه دونك هادشي ضروري فاش راه تيجيو عندك خلاص من لا ميري باش يشوفوا فوالا سيرفاس ابيتيال تاع خص تكون عندي الدار سوا كاري ولا سوا الدار دونك والدار تكون كبيره شويه هذا هو الشوفاج ومسائل ضروريين دونك بالنسبه لي كونديسيون راه ضروري خص تكون عندي الدار سوا كاري سوا بروبريتير راك بروبريتير راه مزيان دونك الدار تكون كبيره على حساب لو نومبر ديال الناس اللي كاينين دونك دونك هنا لي كونديسيون الناس اللي جايين ولا خصني ضروري هنا نشوفوا الاساسي دونك هنا لي بو الزوجه ديالي خص تكون ماجور سي سور 18 عام ولي زونفور خص يكونوا دي مينور دونك ما كاينش اللي ما يكونش فايتين 18 عام دونك الا كانوا فايتين
من 18 عام الفوق دونك راه ما يمكنش نجيبو. دونك هنا راه كاين كاع الاوراق اللي غادي يحتاجهم الدوموندور، دونك اللي غيكون مكلف بغا يدير الغروبمون فاميليال. دونك راه غيدخل هنا لو سيت، خلاص غادي يشوف كاع دوك لي دوكيمون، غيتيليشارجي هنا الفورمولير، غادي يقلب هنا خلاص. الا كان عندو تيتر دو سيجور دونك راه غادي يدير الفوتوكوبي، غادي يطلبوا ليه بزاف ديال الحوايج خلاص، لي زاكت نيسونس، كوبي انتيغرال، خلاص ديال الدراري حتى هما ليفغي دو فامي. دونك كاع هادشي كله غادي يطلبوه ليه. ابخي دونك الفيريفيكاسيون دوسي راك تدوز في لوفي. دونك كاين واحد لا بروسيدور دونك عاد يوافقوا لك. دونك فاش غيوافقوا لك دونك باش ما ندخلوش حنا في لي ديتاي بزاف، دونك هو راه اللي غيكون في فرنسا راه غيكون عارف فين غيمشي يدفع لوفي. دونك لوفي غيدفع الدوسي ديالو، هما غادي يجاوبوه. دونك الا كان خاصها شي حاجه راه غادي يعيطوا ليه باش يعاود يجيبها. واللي كاين في المغرب هما غادي يصيفطوا ليه الوراق باش يكملوا الدوسي. ابخي خلاص راه كاع داكشي اللي قلت في الاول خصو يكون كلشي جوستيفي. هنا اون فرنسا راه ما كاينش هادي دوز ولا هادي ما دوز. دونك خصني جوستيفي كنت كاري، دونك راه غنجيب ليه البروف بانني كنت كاري، و 6 موا السالير تاعي، البولتان د سالير اي تو. دونك خصني كلشي بلي بروف. دونك هنا فاش غادي لوفي غادي تجاوبنا وانه راه كلشي سي بون، الوراق وهادوك الدوسي وهادوك. لا فامي اللي كاينه في المغرب خص تمشي باش تدفع الفيزا. دونك خص تمشي تدفع الفيزا. شاك ممبر د لا فامي غيدير واحد لا دوموند فيزا بوحدو، دونك لونغ سيجور فوالا. دونك غيمشيو يدفعوا وخلاص. لي دوكيمون اللي غادي خصوكم في الفيزا راه غادي تلقاوهم في عاوتاني في السيت ديال السيت تاع التيليس كونتاكت ولا الكونسولا دون البي. دونك ابخي فاش تنبغيو نمشيو ندفعوا الفيزا دونك خصني ندوز واحد لا فيزيت ميديكال. دونك لا فيزيت ميديكال غندوزوها، كانت تدوز هنا في المغرب دابا ولا تدوز في اون فرانس. هادي ضروري خصها ديك لا فيزيت ميديكال ضروري، هما راه غيعلموكم. دونك فاش غتدخل لفرنسا عاوتاني باش خصك تكون عندك عاوتاني تجيب معاك دي دوكيمون اخرين باش لي غتدفعهم باش غتشد عاوتاني ان تيتر سيجور. دونك انت حيت غتجي في لولي فيزا. دونك سي بون هنا راه خصنا نديرو الدوموند تاع الفيزا، كل واحد غيدير الدوموند تاع الفيزا بوحدو. من بعد غادي نمشيو باش غنخلص التيليس كونتاكت وشدو رونديفو، غادي ندخلو تما يكونوا عاطين كاع الوثائق اللي غادي تجيب. و ابخي دونك سي بون. دونك خلاص الفيزيت ميديكال غندوزها تنجيو لفرنسا و ابخي سي بون. دونك الفيديو ديالي راه سالا، دونك ما هضرتش فيه على الاساسي. دونك اللي عنده شي سؤال ولا شي حاجه ما فهماش يسول في لي كومونتير غادي يجاوبو. دونك هنا راه هذا تقريبا هو الغروبمون فاميليال اون جينيرال. دونك الناس اللي تيسول عليك راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه بزاف. دونك راه لي كونديسيون راه باينين، وكاين بزاف ديال الحوايج اللي عاوتاني تيختلفوا من كالكا. دونك اللي عنده شي سؤال ولا شي حاجه ما فهماش يصيفط ليا ولا يكتب لي كومونتير وغادي نجاوبو. دونك الفيديو ديالي راه سالا. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي غادي نهضر فيه على الكارت ديال 10 حيت ما هضرتش عليها. دونك غنهضر على الكارت ديال 10. دونك تلاقاو في الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.